إبراهيم من عمان بارك الله فيه يسأل، يقول ما يعني حكم جماعة الدعوة؟ يقول يسأل عن هذا. إبراهيم الله يرضى عليك ويبارك فيك، طبعا المعروف عني أنا بأني ما أتكلم حقيقة في الجماعات والأحزاب والفرق وشيء، أنا أقرر الحق وليس علي أني أقول والله أنتقد فلان وفلان، هذا ليس من سياسة برنامجي وليس من منهجي أيضا في الحياة. يا شيخ أنا كنت مع جماعة التبليغ، طيب، واتضح لي ان منهجهم منهج بدعي وفي تصوف، وتبت من اخذت معهم 5 سنوات كذا، فالان اقدر احذر منهم يا شيخ؟ هل يجوز لي احذر منهم؟ شكرا، خصوصا ان اخواننا بالسعوديه ياخذينها وسيله دعويه وكذا. طيب، واضح سؤالك. يا أخي في السعودية والحمد لله عندنا الدعوة، عندنا وزارة مستقلة للدعوة والإرشاد وفيها علماء، ونحن على طريق صحيح وعلى عقيدة التوحيد، ولسنا بحاجة إلى أن نستقدم دعوات مجهولة ولا ندري من أين صدرت. وما دام أنك عرفت هذا والحمد لله وتبين لك ما عند جماعة التبليغ، الواجب عليك أن تحذر منها، ما يسعك السكوت وأن تعلم عليها مآخذ، يجب عليك أن تحذر منها، وهذا من النصيحة. قال صلى الله عليه وسلم: الدين النصيحة. قلنا: لمن يا رسول الله؟ قال: لله ولكتابه ولرسوله ولأئمة المسلمين وعامتهم. نحن والحمد لله في بلاد التوحيد، في بلاد الدعوة، عندنا وزارة مخصصة للدعوة والإرشاد. كيف يجون ويدعون إلى الله ويقتحمون بلادنا ويقتحمون أولادنا ويقتحمون القرى والبوادي؟ لا يجوز تمكينهم من هذا. ويجب أن الدعاة إلى الله الذين عينتهم الدولة وعندهم أهلية أن ينتشروا في هذه البلاد، وأن لا يكون مجال لغيرهم ممن يفيدون إلينا. نعم.